اليوم عندنا فتة باذنجان، طبقات من النكهات المميزة يلي اليوم رح نحضرها لحتى نعمل أطيب طبق. خلينا نشوف كيف. منبلش بالباذنجان، منقصهم بهيدا الشكل، شقف سنتي سماكة، منحطهم بهالشكل على صينية من تحتها شوي مفتوح كرمال لحتى نقدر نصفي مياتها. منزيد ملح على هالباذنجان بهيدا الشكل، ما تخافوا من كمية الملح لأنه بعدين رح ينقلوا ويروح الملح كله. بنتركهم على جنب لمدة نص ساعة. وهلا لخلطة اللبن بدنا نعمل خلطة مميزة. منزيد أول شي كيلو من اللبن، بنحط على جنب، بنزيد عليهم 4 فصوص من الثوم المهروسين، ثوم مفروم، من بعده ملعقة صغيرة من الكمون، ملعقة صغيرة من الملح، بعدين ملعقتين كبار من خل الأبيض و3 ملاعق كبار من الطحينة. وهي الطحينة راح تخلي التكستشر تبع اللبن تقسى شوي كرمال لحتى ما تضلها مي وقتها بدنا نحطها بقلب الفتة. نخلط. وهلا بندوق نص ملعقة ملح بعد. نخلط. مقلية على النار بندور تحتها، بنزيد ملعقتين كبار من زيت الزيتون، مقلية نتأكد انه حامية، بنزيد عليها بصلة كاملة، رشة ملح، والفتة ما اسمها فتة بلا خبز مقلي، بس اليوم مش حاليلا خبز تنور او خبز الصاج. بنقصه ستريبس بهالطريقة. من بعد ما نكون قصقصنا هالخبز مثل سباجيتي بهالشكل، نفرده بقلب صينية، شوية زيت زيتون عليهم، كمان شوية ملح، نخلطهم خلطة سريعة، ومثل ما هن على فرن محمى 200 درجة لمدة 5 دقايق. وهلا أول ما البصل شوي ياخد لون بنزيد عليه حبتين من البندورة كمان مفروم، خلطة سريعة، كمان رشة صغيرة من الملح، شوي من البهار، وهلا من بعد ما يكون بندورة والبصل استووا بالمقلاية عنا بنزيدها على المكسر بهيدا الشكل. بنرجع بنزيد 3 تمرات، اكيد شلنا العجوه، وهيدا التمر رح يعطيها لهالخلطه او هالمزيج الحلاوه يلي نحن بدنا اياها. بندور من بعد دقيقتين بس، شوفوا ملا صوص حمراء طلعت معنا. بنحطها على جنب بهالشكل. باذنجان صار له نص ساعه تقريبا مملح، بس شوفوا قديش كميه المي يلي كبها. دغري بنحطها ومنلتها بقلب الطحين بهيدا الشكل، وعلى زيت محمى تقريبا 150 درجة. وهلا من بعد ما قطع تقريبا 5 دقايق على الخبز، بس شوفوا هالخبز المحمص اللي طلع معنا. بنخليه على جنب. كمان عندنا الباذنجان كل 5 دقايق نقلب عميلة، بس شوفوا من اللون ذهبي على هالباذنجانات. نقشر شوي من قشر الباذنجان كمان بنحطهم عنا على جنب كرمال تزيين. اخر شيء من بعد ما نكون قصقصناها كلها كمان، بس شوفوا هالعلومية بقلب الزيت شو بده يطلع لنا. نتأكد انه باذنجان استوى على الميلتين، بس شوفوا لي ملا لون على الباذنجان. بنحطه على جنب. كمان ما بننسى قشر
الباذنجان لنزين فيه بعدين. لآخر مرحلة مندور تحت مقلاية صغيرة، منزيد تقريبا ملعقة صغيرة من الزبدة، كمشة صغيرة من الصنوبر بقلب الزبدة بهذا الشكل. وهلأ لنبلش بهالطبق المميز. أول شي منزيد تخت من هالفاج أو خبز التنور المحمص بهذا الشكل. فوقهم منزيد هالحمص يلي سلقناه لمدة ساعة وربع من بعد ما نقعناه 12 ساعة بمية الكربونات. من بعدها وحدة من هالباذنجانات الروعة، بس شوفوا لي لونها لهالباذنجانة. فوقها منزيد ملعقة من هالخليط البندورة والبصل والتمر يلي رح يعطيها غير نكهة وغير مستوى لهالفتة. وأكيد الفتة ما بتزبط بلا اللبن وهالمزيج المميز يلي عملناه للصفر. نرجع كمان هيدا الخبز المحمص نكسر منه كله بأعلى الصحن. منزيد نرجع شوي من حب الرمان المقشر لنعطيها هاللون لهالطبق، شوي من البقدونس، وأكيد آخر شي عنا هالصنوبر المحمص بالزبدة. وما تنسوا شوي من هالزبدة يلي ما فيكم تكبوها ولازم تكون على هيدا الصحن. وأخيرا شوي من قشر الباذنجان بهيدا الشكل بس كرمال الزينة. وإذا هيدا مش أفخم صحن فتة ممكن تشوفوه بحياتكم، هلأ صار انتو فيكم تعملوه بالبيت.